السلام عليكم. كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع البرد؟ اليوم بغيت ندير بغيت نديرهم مره كنصايبهم. اليوم قلت غادي نشاركهم معكم وكنتمنى يعجبوكم. المهم دابا المقادير اشنو عندي باش نصايب لي مادلين. عندي 4 ديال البيضات، ها هما، وعندي هاد القويرطات ها هما حليتهم مسبقا قبل ما نبدا نصايب فيهم. حليتهم درتهم في هاد اللاطات بهذا الشكل هذا، ها هما صايبتهم وجدتهم، هما الاولانيين تنحلهم تنوجدهم خليهم جانبا. وعندي واحد الخميره ديال الفاني وجوج حمرين. عندي هنا كاس ديال الريب باش كيديروا الريب في المحلبات، كاس ديال الريب ديال سنيده، وكاس ديال الحليب حتى هو ديال الريب عام. شفتي تيبان ودانون ديال الفاني، وكاس ديال العنبه ديال الزيت، كاس ديال العنبه. هاد الحليب وسنيده كيسان ديال الريب، والزيت كاس ديال العنبه. وعندي واحد المعلقه كبيره ديال الخل الابيض. والطحين عندي 3 كيسان عامرين ديال العنبه، ولكن سديبون على الجوده ديال الطحين. انا كندير بير لا كتشرب 3 كيسان عامرين ديال العنبه. المهم نتوما على حساب الطحين، كاين كيشرب كاين مكيشربش، راكو عارفوا القوام ديال الخليط كيدير ديال بحال ديال المسكوته تماما. وبغيت تزيين ديك المره كنزينتهم بالميسي الملون. دابا عندي هنا، انا ديما كنشري، ديما كنقول لكم بقاو تشريو بالكرو بحال الشكلاط ناشيش داك الطريفات، ولا كنشري داك هي وكنخليها عندي كتبقى مرخيصه. داير هذا الاسود وشاريه هذا الاسود وهذا البيض، شاريهم كنشري منهم كنديرهم في الباطه كنسد عليهم كنبغيهم. هما عندي اي لحظه بالليل في الكايله لقيت بغيت ندير شي وصفه ما نشوف واش الحانوت شحال واش الحانوت سال، ديما كنشري داكشي اللي بغيت بالكرو. هذه داك هي عاوتاني خديتها، يلاه خديتها باقي ما زدتش منها. لا بغيت ندير تيبان، بغيت انا نقطع منهم شويه. هذه بحال هكا نقطعها على 4 بحال هكا، وكندير لنا 2 طريفات ولا 4 طروفه ولا 3، تديبون على بحال شي ديك القياس اللي بغيتي ديال الشكلاط. غادي نديرهم اما كديري هاد الشكلاط كتفرغي الخليط، يعني كديري كتصايبي الخليط ديالك كتفرغي لا مواتي نص، وكديري اما الشكلاط اما شي الكونفيتور داكشي اللي بغيتي، او شي الكركاع او شي الزبيب او داكشي اللي بغيتي، وكتعاودي تغطي الخليط النصف الاخر ديال الخليط الكميه اللي بغيتي. ودائما هاد القضيه ديروها في راسكم، ما عمر المادلين عمرها حتى لهنا ممكن تخطيطي ممكن يفيد. ديما كنخلي واحد قياس صبيح هكذا، قياس صبيح ديما كنخلي واحد شويه قياس فاش كيطيب. وحتى هذا شي بقيه كبيره كندير منها تقريبا دابا نص بقيه، درتها عده مرات بزاف الخطرات. ملي كتشوف ليا بحال هكا صافي عمرت الطاوات ديالي، شوف ليا هذا كنعاود نديرو هنا نجمعو نديرو هنا. الساعه اللي نبغي ندير المادين ها هما عندي، ها الشكلاط عندي، السنيده والزيت راه متيختارش الدار. المهم هادشي غير الاستفاده فقط. كنجيب هادشي ندير هنا في البواطه كنديرها عندي هنا. الساعه اللي بغيتها نلقاها عندي في الدار موجوده، ديما مابقيتش نشري في التقسيط، ولكن على حسب الا عندك موجودين الفلوس من الاحسن تشري داكيات كلشي. ميم الخل، دابا انا سالي لي الخل البارح، ها هو اللي ما جبت هاد الكبيره 180 كتبقى لي شحال كنديرها في الثلاجه. كنغسل ليها الدجاج، ما نغسلهاش لا دار الخص، ما نغسلها الورقيه، البقوله، الرجله، الخبيزه، اي حاجه بغيت نغسلها كتبقى عندي في الدار موجوده محطوطه. وهادو من احسن تشريو باكيات
كبار يبقاو عندكم في الدار كيتقاموا رخاص وكيكون عندكم موجودين في الدار. اي وقيته بغيتي تاخدي الشكلاط ديريه في اي وصفه، ها هو عندك الشكلاط في الدار صافي. دابا بسم الله غنبداو نديرو بعض البيضات. نديرو فاني داك الكاس ديال السكر وكنخلطو. بسم الله. سمحوا لي نسيت قريتها الملحه والسر كلشي في الملحه. نتوما غير وكنخلطو واحد النصيحه اخرى يستحسن هادشي تطرب كهربائي اولا مولينكس. انا مولينكس مشغوله عندي والطراب ضايع عليا. المهم هو غادي نطربو ولو بورشيطه ولو بيدي، المهم تيبيض تتغير الكولور ديال البيض، كيتبدل اللون تاع البيض يولي مايل شويه البلوديه ولا بيجا ولا بسيط. تيبغي الحركه بزاف، تيبغي الموفمون. خاصك تكوني متينيه الصباح باش تقدري تطربيه مزيان. الا ما عندكش الكهربائي خاصك تكوني غالبه واحد لونطينه موصفه ومدوشه وفاطره ورد الغدا كيطيب. عاد جيت دائما واواصلوا التحريك ونزيدو نحركو ونزيدو نطربو قداش ما تطرب هذا العجين مزيان كيجي زوين. نزيدو داك النصيص ديال الكاس نقطعو مزيان، ما نخليوش نص ديال الزيت لاصق في الكاس. هنا غنزيدو الياغوت ديال الفاني، لان درنا ساشي د الفاني دونك غادي نديرو ضروري الفاني. لو كان درنا شي بشور ديال الليمون محكوكين او غادي نديرو كاس ديال العصير صغيور ديال الليمون، عصير الليمون. لكن دابا درنا ساشي د الفاني دونك غادي نديرو دانون عادي، ماشي عادي هذا اصلي دانون حلو، دانون ماشي ياغورت طبيعي، دانون حلو بنكهه الفانيلا. حتى حاجه ما نخليوها لاصقه في الحاف والو، والله ما جاي باش نديها يعني والله. ونطربو دائما، نزيدو نطربو دائما مع التحريك. الحلاوه الوقت كيجيو حلوين مزيان، سيرتو غادي دير فيهم شويه ديال الكونفيتير او شويه ديال الشكلاط
نقصو الحلاوه. هذا الحليب هادشي ديال الضل باش كيجي باش كيعجبني انا ما فيش الماده حقيقه. كاين كلشي السوق كيتباع ولكن ماشي بحال ديال بيدك، ما فيش ديك الماده الحافظه ودي ما تنقدوش عليها. باش نقطعو هادشي كيجي مزيان. دابا غنديرو حميرات شويه. الساسيه نمسوسها مزيان ردوا بالكم. بها ورا صافي. دابا غنضيفو الطحين ديالنا. الكاس الاول بسم الله، يدك ترش ويدك تطرب. يكون هذا الشيء واضح عندكم. اما واخا ما صالحش نصور مزيان. يلا في البدايه وكنتمنىكم وكنطلب منكم تدعموا القناه ديالي لانني يلا في البدايه شهيوات رشيد. يلا بديت وباقي ان شاء الله ان شاء الله من القدام عده وصفات بحال غدا ان شاء الله. غندير واحد الطويجين ديال اللفت، عشاق اللفت، طويجين ديال اللفت بالزيتون الاحمر والزيت البلديه والثومه، طويجين ريجيمي تاع الريجيم. ان شاء الله باذن الله. هذا الكاس الثاني سمحولي، هذا الكاس الثاني حديتو مغزل. وكنتمنى هاد الشيوات اللي كندير يكونوا يستافدوا بعض الاخوات او البنات. هذا الكاس الثاني يرفو فوي بيان. مازال جاريه مازال مزغريت لا جيتي درنا جيتي تشوف. كنرشي بشويه يوم نطو كنطرب. هذا القوام عندنا شي شويه. معليش قلتلكم خاصكم تكونوا مترينين داك الصباح.
الدورة الدموية نورمال، كل سيركلاسيون ديالي. دابا زدنا الكاس الثالث وكنطلبو هاد شتي القوام ديال العجينه كي دايره، هانتما ثلاثة الكيسان عامرين ديال العنبه. انا كنستعمل طحين بيرلا كيشرب، كندير في العجينه كتشرب. الا بغيت نضيف غير صاشيه ولا جوج ديال الكاكاو كنقصهم من داك المقدار، هذيك لا كونتيتي ديال الطحين كنقص من هذيك ديك جوج صاشيات او صاشيه، تديبون شحال درت صاشيه. كندير 3 كنقص 3 مقدار ديال 3 صاشيات ديال الكاكاو كنقصهم من لا كونتيتي ديال الطحين غندير فاهمنا باش يجي الخليط 5-5. ودابا ان شاء الله غنضيف معلقه ديال الخل. هنا شي طفار ما عندناش باش نحيد هاد دائما نعاود نخلط اي عنصر ضفتو من لي زيليمون من المقادير كندير كنضيف ولو شويه. هانتوما باش كنعلق عليها الخل تنسجم في الخليط تميلونجا مزيان مع داك الخليط. هنا على فكره انا ما كنديرهم لا في الثلاجه لا كونجيلاتور، كنطور كنكون ديجا موجده. وريتكم مسبقا في الديبي دو الفيديو حليت القرطاس وقديتهم. اين فوا كنسالي كنجيب من العواشق باش كنهز وكندير. والفران قبل ما نبدا نشعلت عليه ديال الغاز، ما عنديش ديال الضو، كنستعمل ديال الغاز. شعلته نقصت عليه ضبابه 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 ضبابه. ساليت منها هي ما نهزهاش ونديرها انا فيها كيلو ولا نص خليط، نسوسها شويه عليها هكذا ونحطها في بسم الله. دابا هي لا موتي قلنا ديال الخليط غنديرو، حيت غادي ندير فيه ان شاء الله دوك الصبيعات ديال الشكلاط. يعني عندكم كيفاش كيهزو لا كلاص راه كتجي زوينه في الهزان ما كديرونجيش. انا عندي هاد المعلقه ديالتي كتعجبني نخدم بها، اولا داك يجيب الحلواني ولا شي قرعه ولا. المهم شوفوا كيفاش الطريقه تعمروا القوطات ديالكم باش ما توسخوش البلاطه ديالكم، وفي نفس الوقت ما ديروش الخليط ديالكم. اذا كل بلاصه حطيتي فيها مقطره القوطه هادي كلها شي حنا نديرو
كنديرهم كاع بلا هاد، لكن كيعجبش لهم ديفورمي وقتاش درتيهم بلا هاد لاطا اللي فيها الحبيرات هي كيجيو زوين، ولكن كيجيو ديفورمي واخا واحد شويه. هادو كتجي الاخرى ديالهم زوينه، كتجي الفورمه ديال القريط زوينه هي هاديك. كدير شويه الكونفيتي ديال الفريس او ديال الليمون او ديال المشماش او واحد جوج طريفات ثلاثه ديال الكركاع او الزبيب. يعني الطبخ مالوش حدود، تفنني وتشكلي وبدعي كي بغيتي. خويا كوزين تقدر تدي عليك وديري داكشي اللي قالك راسك. الزواق ما عندوش الحدود، لا وحدات هاد الشكلاط لا وحدات. ممكن ديري الشكلاط الاخر ديال الكروات، ممكن ديري حتى الاخر كاع ديري من الكميه اللي العاديه، ومن بعد كديري فيرميسيل من الفوق او رقائق اللوز او يعني. دابا غنضيفو كميه اخرى هاكا. غنلي غديري داك الشكلاط خصنا نخليه واحد شويه باش تلقى فين تنفخ الماطلينا فين تطلع. المهم هادشي هو كنتمنى داكشي اللي عرفتو كلشي غنشاركو مع المشاهدين ان شاء الله. يلاه البدايه القناه ديالي راه بديت على الاول واحد 8 شهور ما خدمتش، كنت شويه عيانه كنت مريضه، ودابا عاود رجعنا باش كاع داكشي كنعرف نشاركو مع المشاهدات، وكنتمنى نكونوا نستافدوا مني البعض ولو البعض. دابا كنديرو لا موتي ديال الخليط ديالنا فوق اللي كان لكم. ممكن تشملو كي بغيتو، ديروا شويه الكونفيتير، طريفات الكركاع، طريفات الكاوكاو، اللوز، السنجنان. هادشي لو بغيتي ديري الخليط الوسط، اما الا بغيتي ديري من الفوق حتى كديري المقياس كامل. خصهم يكونوا متقادين بحال هادي، نقصي شويه صافي. هادي ساليتها. دابا هاد الاثناء راني دايره الفران كيسخن. على فكره خصنا نحطوهم في واحد السطح العمل يكون متساوي، يكون مقاد باش النيفو ديالهم ما يجيوش معوجين. راه نعاودو ثاني هاد الكميه اخرى. هاد الرقه الزوجه كنعاون بها، كنزيد بها كنحبس بها. المهم قلت لكم الطريقه انا غير المقادير راه مضبوطه وغيجيكم ان شاء الله زوين وواعر ترحموني فيه. ولكن طريقه العمل، شوفي الا ما عجبكش هاد الطريقه بدلي ديري طريقتك او ديري طريقه ديال شي وحده اخرى او ديري. المهم انا عندي غرض انها داكشي اللي كندير ممكن شي وحده ما تكونش كديرهم او لا مبتدئه او بزاف د الحوايج. انا ما عندي الدراري الصغار، دابا هاد الكميه كبيره راه تنفع اللي عند هاد الاطفال باقيين صغار، حيت يطيبوا ان شاء الله ويبردوا تماما. كديرهم في علبه ديال البلاستيك، طاسه تاع الميكا، وكتسد عليها. الصباح ما كيبغوش فطور الصباح او الكوتي او المهم يجيك شي حتى كاع الاخر تحطي غسيل مهم الا ما نفعو ما يضرو. حاولت عيتو في الاخر درت شي نقيطات، ولكن عامل الله حتى هو راه تيلعب دور. حاولوا ديروهم في الوسط نيشان، انا عرفتي كنديرو في الوسط كيجي مايل شي. المهم نقبلو علينا صافي.
المهم عندي فكرة نحطها، اللي عجبتها تاخدها واللي ما عجبتهاش راه كتعرف حسن منها راها مستغنية عليها، واللي ما عرفتهاش ديرها. وكل واحد الله يسهل عليه والله يعاونو والله يعطيه داكشي اللي كيتمنى خاطرو ليه وليداتو والاقارب والجيران وحتى الاعداء. يلا سيدي اللي كترجى شي حاجه مع سيدي ربي الله يوفقو. باقي رشيتها شويه. انا كنقول استحسن واحد يجيو فشي بوش ويبدا يقدر يتحكم فيه احسن من هكذا، يقدر يتحكم هكا في الخليط احسن من هاد الطريقه اللي كنديرها انا، الطريقه الزمنيه. داك مزيان الواحد ياخد شويه من داكشي القديم وزاد عليه تحسينات ديال العصرانه جديد ليه جدا والباري لا تفرط فيه. على ما أظن جاوني قد 12 20 حبة. ولي الدري الصغار يبقاو كتبت عليهم على الأقل يجوزو لواحد السيمانة. أنا ما عندي الدري الصغار تبارك الله إلا حطيتي شي واحد فيهم بنادم تيكون عندهم 20 عام فوق على الأقل في الكوتي حتى لي 4 والحال يجي هو هداك ماشي بحال الدري الصغار تكذبي عليه وحيدة. والله حتى انا غير صحيت وشي رزق باش نكسرو نطيبو نعطيو لوليدنا صافي هادشي اللي بغينا. وهي راه كلشي عاد بالنظام، نظام في الماكلة، نظام في النعاس، نظام اشنو كتاكلين فوقاش النظام ما كيبقلش، ما عمرو نقص النظام، الا ما قدكش حياتك ما يضركش. وديما ما تنساوش كنتو تبغيو ديروا هذا طلبوا عندكم اي حاجه بغيتو تطلبوا يديكم من الصباح تريني افطروا فطروا وكلوا مزيان. انا هادشي كيبغي الجهد ودي انا ما بقى عندي جهد. القرايه والرياضه هادشي من بعد الصلاه، بنادم الا ما نفعلوه ما يضروه، خصو يدخلوه بحياته اليوميه بحال الماكله بحال الشراب. القرايه والرياضه قلنا مسبقا قلنا الصلاه هاديك منهضروش عليها، ديك راه كاينه معروفه، غير هي كنهملو الرياضه وكنهملو القرايه. ولو نقرا غير شي كتاب ديال المقرر ديال ولادي مابقاوش كيقراو فيه، ولو اي حاجه اي حاجه اي حاجه اي حاجه. يلا دابا هادشي غندخلو الفران وبالصحه والراحه حتى يطيبوا نعاودو نتلاقاو. وما تنساوش تدعموا شهيوات ام رشيد. انا باقيه في البدايه ديالي وكنت ننتظر منكم تدعموا القناه بجيم وابوني في القناه باش يوصلكم كل جديد. ومرحبا بانتقاداتكم، مرحبا بتساؤلاتكم، مرحبا بكل شيء غنجاوبكم عليه. السلام عليكم. هاني بعد ما خرجتهم من الفران داك المقياس عطاني 24 حبه. هانتوما شوفوا هاد البدله الاولى اللي خرجتها نشوف كي دايره، ها هما عاد راه خصهم يبردوا شويه عاد باش يبقاو يتحيدوا بسهوله، خصهم يبردوا الباقيين دافيين. هانتوما شوف كي تيجيو، هانتوما رطبين، هانتوما هشاش ورطبين، وهذاك الشكلاط اللي درنا الوسط ها هو شفتوا الشكلاط اللي درنا الوسط. ممكن ديروا كركاع، ممكن المهم رطبين وهشاش. ديروا المقادير اللي قلت لك غادي يجيو بحال هكا رطبين وبالصحه والراحه. وما تنساوش ديروا جيم لا فيديو، تابونوا عندي في القناه. الى اللقاء في فيديو اخر، نتلاقاو ان شاء الله. يلا.